السلام عليكم. باش نقول لكم جانا هذا الكوندور، يعني نقول ننصح الجميع، هذا يعيي الكوندور هذا يجي بالمقلوب. تبدا بال هذو les déflecteurs تركبهم هنا في l'afficheur باش تحط الشاسي فوق l'afficheur. راكم تشوفوا يعني نحيت les réglages. سامحونا على الازعاج تاع الموتو. وكنحطوهم هادو باش نغلقوهم، بعد نحطو فوق l'afficheur، يعني الخدمة بالمقلوب، يعني يحبوا يعيونا وخلاص، ربي يهديهم. هذه هي. ها هو عندك هذو لازم تقلبهم من بعد. باش نقول لك شقوه تشوفوا انا عاود غلقتهم، يعني خدمة تعيي وخلاص. هذه هي. تعاود تحط هادو باش تغلقهم، هاي ماش طايح مليح l'essentiel هكذا. يعني خدمة باش نقول لكم، يعني ما لقاو ما يديروا، تعبونا وخلاص. راهي باكي نفيلميه voilà. راك تشوف عذاب هذا والله ما يشاف. راك تشوف هكذا tout autour، وبعد نحط الشاصي تاعي. هذه هي. واش دير؟ نقلب ريشو نعيطو لها. بعد ما كملنا حطيناه، والله difficile ما يزيدو يديرو الحدايد هادو، طيحناهم بالقد راكم تشوفوا. انا نبارطاجي معكم خوتي اللي حب بالك باش يدير حسابو، يعرف يعني les problèmes اللي كاينين. ها طاح très bien تشوفوا فيه هنا. bien sûr بعد كاين les vis نقلبو هادو، la règle المسطره هادي. باش نقول لكم عذاب والله غير عذاب. تسمى كي تشوف هكذا تبان لك سهلة، mais en réalité ولا صعيب. قلبوه خدمة مقلوبة، خليه يدير normal conception simple، نحي طرطق les crochets. إيه تشوف سامسونج و LG ثقافة اخويا، لعبه سوني ما نحكيوش. الزبالة هادو ربي يهديهم وخلاص. يخدم conception simple، ما تقدرش هذه تسقام لك plus cher على حاجة simple، دير حاجة حبوا. ها شوف les vis قد ما شوف les vis 4000 vis. يدير حاجة conception خفيفة، تلقى maximum 8 في LG ولا سامسونج ولا توشيبا، huit vis يفريوها زوج زوج زوج، chaque coin فيها زوج. السلام عليكم. huit vis خويا هناش 4000 vis وتمرميد وتقرقيش مع الاخر. راك تشوف. هيا نقول لكم سلام. هذا انا خلصناه بعد عناء طويل. هذولا ما فيش واش يصير. لكم سلام.